مساء الخير للناس الكل، مساء الخير للعباد اللي تتبع فيا، مساء الخير للتوانسة الأحرار الكل. اليوم أنا حبيت معناتها باش نحكي شوية على رئيسة الحزب الدستوري الحر، وحبيت باش نفهمها حجمها الحقيقي في الجمهورية التونسية. يعني هي شنو اللي قاعدة تعمل اليوم في تونس. احنا كوطنيين وكمساندين الرئيس وكمساندين المسار 25 جويلية، مانيش باش نحكي بالجمع، باش نحكي أنا باش نقول لك راهو أنا ك واحد من مساندين الرئيس وكواحد من مسار 25 جويلية نقول لك راهو أنت حجمك الوحيد في تونس، وأن نمثلوا بيك في الديمقراطية في العالم، وأن اليوم احنا قابلينك كمعارضة. راهو اليوم إذا كان ما فماش قضايا ولا الرئيس ماهوش قاعد يشكي بيك، ولا حتى même احنا جماعة المسار ماناش قاعدين لخاطر انت وصلت هددتنا وهددت الرئيس وقلت كلام يلزمك تفهم. ونحط اليوم انا باش نحطك في حجمك اللي انت ماريونات. يظهر لي انت تفهم في السياسة، وفمك الكلمة المشهورة في السياسة أكل يقول لك هذه لعبة سياسية. هي نعم، السياسة هي كلها لعبة، وانت في اللعبة هذه لعبة من اللعبة السياسية في تونس. انت ماريونات من الحياة السياسية في تونس. انت قاعدين نحيروا بيك فاش؟ في الديمقراطية وفي الحرية، باش العالم الكل يعرف اللي احنا نمنوا بالحرية ونمنوا بالديمقراطية. انت راهو كان ماشي في بالك اليوم اللي معناتها ولا ربع كعبات اللي يتبعوا فيك اللي انت سياسية وقادرة وانك باش تعمل حاجة في البلاد ولا باش تغير حاجة في البلاد. انا نحب نقول لك راكم الكلكم فارغين، راهو الكلكم تكذبوا على الشعب التونسي وتكذبوا على كل العباد اكل اللي يستناو باش يراوك في كرسي من الكراسي، وهذا مستبعد، وانهم مش يمنعوا سواء من القروض اللي ماخذينهم ولا سواء من المشاكل اللي عندهم نتاع اداءات ما همش خالصين واراضي فاكينهم ومستولين عليهم، وهذا الكل جايهم ان شاء الله بقدرة ربي في الثنيه وجاي الحساب. حبيت نقول للشعب التونسي الكل، ماذا بيكم عاش تحكيوا على رئيس الحزب الدستوري الحر، راي ذيك احنا قاعدين نلعبوا بها. وقت اللي نحبوا نمثلوا الديمقراطية في تونس نخليوها تخرج تعمل تمثيلية كما اللي تعمل فيهم كل يوم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.